معني حزبكم أو أنت معنية بهذا التنقيح؟ تفضل. طبعا الناس الكل يظهر لي مجمع على هنا، اللي يحبنا واللي ما يحبناش، على انه التنقيح هذايا هو فضيحه قانونيه، وانت يظهر لي مرأة قانون وتعرف هذايا اكثر مني. اولا من الناحيه السياسيه هو فضيحه، لانه ما تنجمش تجي قبل شهر من فتح اجال قبول الترشحات وتجي تعمل تنقيح قانوني يهم شروط الترشح، مش حتى يهم امور اخرى تقنيه ما عندهاش علاقه بشروط الترشح، بدليل انه اليوم احنا قاعدين نحضروا في ملفاتنا القانونيه، الملفات القانونيه العاديه ما فيهاش البطاقه عدد 3، واليوم اذا كان باش يقع المصادقه على القانون هذا يلزم بطاقه عدد 3. اذا المترشحين يحضروها ولا ما يحضروهاش، القانون هذا باش يدخل حيز التنفيذ قبل موعد 22 جويلية والا مش باش يدخل، يعني فما ارباك وعمليه ارباك واضحه. من الناحيه السياسيه هو فضيحه، ومن الناحيه القانونيه فضيحه اكبر، لانه مانيش باش نحكي انا على شكون حبوا يقصيوا وعلى تجاذباتهم السياسيه وتناحرهم مع القروي ولا مع نسمه ولا مع امورهم، مش هذا اللي يهمني. اللي يهمني هذا كل اللي هما مخالفات قانونيه سكتوا عليهم وغذوهم وخليهم يخدموا، وقت اللي شعروا ربما عن طريق الارقام اللي نجموا يشكلوا خطر عليهم جاوا عملوا القانون سوغ مزور، واللي هي هذه حاجه غير مقبوله. عيش تونسي والقروي مخالفات قانونيه في المشهد السياسي التونسي، ولكن الحكومه ما عملت حتى شيء. ما عملت حتى شيء طبعا. تعمل فيهم وفي غيرهم. اي انسان ينجم من حقه باش يمارس السياسه. لا مش ممارسه السياسه، انت لهنا عندك مراقبه وعندك قانون جمعيات. العمل الخيري عنده حدود، العمل الخيري الشخصي عنده حدود. تمشي تصدق حوايج دارك، تمشي تصدق حاجه من فضله من مكتب صغارك، اما هذه كماين وشيء ما مرسوم وخليل تونسي ومليارات الضخ. وين اجهزه الرقابه؟ وين وزاره الهيئات الدستوريه والعلاقه مع المنظمات والجمعيات والاحزاب؟ انت لا راقبت التمويل، منين تجي الفلوس هذه الضخمه اللي الدوله اليوم عاجزه عليها انها تعمل منظومه نتاع اعانات اجتماعيه كالمنظومه هذه؟ العيش تونسي اللي كل يوم كي تحسب بركه الاشهار اللي صار في رمضان مع البريكه وشقانا الفطر هذيك في وحدها شوف قداش فيها مليارات. تقول لي انت لهنا لا عملت رقابه على التمويل، لا عملت رقابه على طريقه النشاط، لا عملت رقابه على اش قاعد يصير في كل الجهات هذيك والتوظيف السياسي من عدمه. جيت اليوم وقت اللي هما بداوا يحبوا يحضروا، يعني انت اكيد انه التمويلات مشبوهه. لهنا فما تمويلات غير عاديه، اذا كان فما مليارات قاعده تتصب بالطريقه هذه منين قاعده تجي؟ منين قاعده تجي؟ خاصه رد بالك انه قانون الجمعيات يسمح على عكس قانون الاحزاب يسمح بالتمويل الاجنبي، وبالتالي اللي يجيب اليوم ديفيز ويجيب اورو ويجيب دولار باش يمول جمعيه راه في اطار القانون، يقول لك انا نعمل في الجمعيه. لكن هنا فما قانون يمنع انه الجمعيه تعمل السياسه، والقانون يمنع انه الجمعيه تولي تمول الاعمال السياسيه. انت لهنا لا ثبت في اعمال الجمعيه، لا في تقارير الجمعيه، لا في مصادر تمويل الجمعيه، لا في محتوى النشاط هذايا وشنية اهدافه الاجتماعيه، لا دخلت الاتحاد التونسي للتضامن على الخط وفرضت انه هو تكون تحت رقابته الاعمال الخيريه. وكانه تم تحقيركم انتم الحزب نتاعكم اذا كان حطوكم في تصنيف مع نبيل القروي ولا عيش تونسي. شوف احنا طبعا ما نجموش نتحطوا دون لو ميم ساك، لانه هما هاني قلت لك طبعا احنا حزب قانوني، تاشيرته قانونيه، نشاطه قانوني، وقفاته، مظاهراته، مسيراته، شاركنا في انتخابات، ربحنا في انتخابات، ملتزمين بكل قوانين البلاد، وندعيو الى التداول السلمي على السلطه. وحتى ألد خصومنا واللي ما نستعرفوش بهم واللي بالنسبه لنا احنا وجودهم غلطه في المشهد السياسي قلنا باش نهزموهم عن طريق القضاء، انه يحاسبهم على الجرائم المرتكبه، وعن طريق صندوق الاقتراع ان ندخلوا الانتخابات ونربحوها. وهما شنو تعتبروه؟ عيش تونسي ونبيل القروي هما مخالفات قانونيه ومحاولات تحايل على الناخبين، انت سكت عليها لانك ما في بالكش انها في الاخر باش تدور عليك، نهارت اللي دارت عليك تحركت. طيب. احنا عملونا فصل وحدنا، راه باش نكونوا واضحين، احنا عندنا فصل اللي هو يحكي على الخطاب السياسي، ولهنا واضح المستهدف به مش الحزب الدستوري، عبير موسي في وسط الحزب الدستوري، لانه اطارات الحزب الكلمه لانه اطارات الحزب لم تسمح لهم انه باش يتواجدوا في منابر الاعلام والا باش يعطيوا خطابات. يقول لك الخطاب ويمجد الديكتاتوريه وانتهاكات حقوق الانسان والكل، التهمه هذه يقع ترويجها يوميا في كل البلاتوات عن طريق السياسيين اللي يحضروا. كل يوم انا نسمع فلان تمت دعوته في البلاتو الفلاني عبير موسي ديكتاتوريه فاشيه
مستبده، نظام بن علي، حب ترجع لنا كذا وكذا وكذا. يعني انت لبست لي تهمه اللي هي مش صحيحه وما تنطبقش عليا، لاني انا عامله مشروع دستوري يدل على اني نحب نظام ديمقراطي. وبعد ما لبست لي التهمه هذيك وحبيت تحرف لي خطابي، انا علاش ما نجيش الموزاييك المده اللي فاتت؟ لانه المنبر هذا تم استعماله يوميا. ركن قار في ميدي شو عبير موسي قالت باش دخلها من الحبس، قالت باش نحي حجاب، قالت يحرفوا لي في كلامي ويشوهوا فيا. بعد ذيك تحب انت تحط عند الناس انه خطابي السياسي موجب للاقصاء وتعمل لي فصل. سامحني عبير، ما يمكنش فما يبدا الاكستزام تاعك اللي الانسان ما فماش اكستزام. هذايا مستهدفني. لا مستهدفني سامحني مستهدفني، لانه كيف كل يوم ميدي شو في وسط ركن قار لتحريف خطاب عبير موسي استهداف. انا قلت لك وبينت لك راني ما قلتش انت بالذات. خليني نقول لك لاني اليوم انا زميلي انا شكل خطر على التنظيم السياسي اللي اليوم يعتبر نفسه. طيب هذا رايك، شعنا فيه هذا رايك ما ندخلوش فيه لانه زميلي زاد الفصل هذايا. انا نعرف سامحني عبير لازمني نتكلم في النقطه هذه. انت تحب تدافع على زميلك انت حره. لا مانيش ندافع عليه، انا ندافع على الخدمه اللي نخدم فيها وانا ندافع على الواقع اللي نخدم فيه. معقول جدا من حقك معناها باش تقول اللي تحب، وانا ما وقفتكش، قلت تقول اللي تحب عليه. خلينا نتجاوز الفصل. ولكن انا نعرف ميدي شو كيفاش تخدم، ونعرف الاسئله كيفاش، ونعرف الناس اللي نطلبوهم والضيوف اللي يجينا. اما انت ما تتحكمش في روحك ما نضربوا حتى حد. شوف مانيش باش ندخلوا في الموضوع هذا. خلينا باغ كونتر الاجابه الخطاب السياسي. فكره الخطاب السياسي فكره الدكتاتوريه وغيره ومجد الدكتاتوريه. شوف النائب هلا عمران باش تجاوبني على النقطه هذه كنت تسمح العبير. النائب هلا عمران عن الائتلاف الوطني قالت انه عبير موسي ليست معنيه بتعديل القانون الانتخابي، وانه مساله تمجيد الدكتاتوريه لم يطرح في التنقيح، وانه فكره تمجيد الدكتاتوريه المقصود بها الرئيس الاسبق، وانك انت وقعتي في فخ الاكاذيب والاشاعات التي طالت المقترحات. باهي هذا سمعتوا التصريح نتاع هلا عمران وقتاش عملته نهار الثلاثاء، نهار اللي تمرر القانون، عملته الصباح بعد ما تكلمت انا في فرانس 24 وبعد ما تكلموا الناس الكل. تمجيد الدكتاتوريه كان موجود في النسخه الاولى اللي تقدمت اسبوع قبل نهار الثلاثاء، ودولت وسائل الاعلام الكل، وخرجوا حتى ناس على حزب الحكومه يبروا وقالوا جاتني تليفونات من الناس اللي مع السيد رئيس الحكومه يقولوا لي راهو يبلغوك ماكش مشموله، وراهو الدكتاتوريه تنجم تشمل حتى زعيم بورقيبه، واحنا كنا بورقيبيين ويحبوا يقنعوني اني مانيش مشموله. ناس مقربه من رئيس الحكومه واللي هما طبعا تجمعيين سابقين، مش مغازله، تجمعيين سابقين تم الاتصال بهم من طرف التجمعيين، قالوا لهم مش قاعدين تعملوا. إذا كان انتوما تمروا حاجة من النوع هذا وليتوا تقصيوا في التجمعيين باش تخدموا الإخوانجية، هذا ما يجيش. هما تبريرهم شنو؟ قالوا ليه احنا صغناه تمجيد الدكتاتوريه مش مشموله به عبير موسي، مش مشمولين به التجمعيين، واذا كان باش نقولوا انا مشموله بهم راهو حتى زعيم بورقيبه يولي مشمول، يولي اي انسان بورقيبي مشمول به باش يبروا. وكي يعرفوا فما هبه شعبيه كبيره من الراي العام الدستوري اولا، والراي العام الحقوقي، والراي العام حتى اللي ما يحبش عبير موسي. فما ناس خصوم وقالوا الحقيقه وقالوا راهو ما يجيش، وظاهرين مستهدفين يعني رئيس الحزب الدستوري الحر. ولات تخليوا على تمجيد الدكتاتوريه، في مقابل انه زادت نحات كلمه الارهاب اللي كانت موجوده في النسخه الاولى، ولاو خليوا كلمه التباغض بين المواطنين، وخليوا حكايه الدعوه للعنف وتداول السلطه، واللي انت مناهض للنظام الديمقراطي من عدمه. وجات هي هلا عمران نهار الثلاثاء بعد ما عرفت التنقيح وتاكدت انه التنقيح باش يكون ما فيهش تمجيد الدكتاتوريه، ولات قالت الكلام هذا. خافوا منك؟ خافوا من الراي العام مش مني انا. شنو كان ينجم يعمل الراي العام؟ الراي العام باش يتهمهم انهم هما اقصاو منافس حقيقي، ومن بعد مصداقيتهم في الميزان، لانه هما يقصيوني الواش باش ياخذوا الاصوات ربما لهم هما. اذا كان الاصوات تمردت عليهم. موقفك عبير وكانه فيه شيء من الاعتراف بانك بالفعل تمجد الدكتاتوريه. لا كان جيت ما تمجدش، علاش باش تقول يهمني انا ما يقصدنيش القانون. لا خليني نقول لك علاش. انا لاني جمعيه، لا عندي تمويلات لبرا، انا حزب واضح كما كنت تقول انت، قانوني اتسيتيرا. كلمه الدكتاتوريه كان يقصدوا بها حد اخر. علاش حسيتها؟ علاش انا ديجا اول ما كلموني وسائل الاعلام اتصلت بيا وقت اكسبريس اف ام، اتصلوا بيا نسمع، قلت لهم لا انا ما نصرح الا مرار القانون ونشوف. من بعد اتصلوا بيا اكسبريس اف ام العشيه واحنا عملنا اجتماع في الحزب باش يعطينا موقفنا. قلت لهم راني انا مانيش مشموله به حتى كان يخليوا كلمه تمجد الدكتاتوريه، لاني انا اذا كان نذكر اي انجازات صارت ايام النظام السابق فتلك انجازات الدوله الوطنيه.
يعني ما عندها حتى علاقه بتمجيد ديكتاتوريه من عدمه. هذه حاجه. اما هو الخطر وين؟ الخطر انك وانت مرأة قانون وتعرف انك تحط مفاهيم فضفاضه، مفاهيم يمكن تأويلها من أي كان. أي كلمة أنا نقولها اليوم أنت تنجم تعتبرها ديكتاتورية، الآخر يعتبرها حرية. إذا القانون لا يحتمل أنك تحط فيه ألفاظ قابلة للتأويل. وأنت امرأة قانون وتعرف زادة اللي القاعدة القانونية تجي عامة ومجردة. لا سامحني، ما نجمش نقعد نقول أنا هذه ما نقصدش بها. سامحني أمينة، ما نغطيوش عين شمس بالغربال. ما معنى الديكتاتورية؟ انت كي تحط في نص قانوني خاص بشروط الترشح، رد بالك شروط الترشح ما عندكش الحق تحط فيها امور فضفاضه. شروط الترشح تحط فيها اوراق مطلوبه، تحط فيها مواصفات، مقاييس، عمر معين، معايير واضحه وتقنيه. اما اذا كان شروط الترشح باش تدخل في التقييم اصل الخطاب باش تولي تحل محل الناخب، يا اخي احنا ليش نعملوا انتخابات؟ طيب. وعلاش نعملوا حمله انتخابيه؟ نتوجهوا للمواطن، كل واحد بخطابه السياسي والمواطن يختار. هما اش عملوا لهنا؟ حبوا كيما عملوا الفصل 15 في 2011 تجمعي ما تصوتلوش، عملوا فصل اقصاء. اليوم اللي خطابه فيه كذا وكذا واعتبرته اللي يعجبك، انه مش القضاء باش يعتبرك ومش حكم قضائي يحرمك. هذه هيئة مصوتين لها هما ومطلعينها هما في اطار توافقات باش تجي نعطيها ملف ترشح. تصور انت كابخاتيك انا نعطي ملف ترشحي فيه كل الوثائق القانونيه الضروريه. الهيئه نقعد نستنى انا يدي على قلبي وثائقي كامله. الهيئه اش باش تعتبر خطابي؟ وخطابي منين باش تستوحيه الهيئه؟ انا باش نهزه معايا ولا باش تجي وشايه فيا ولا باش يجي طعن خصومي؟ يعني فضيحه بكل المقاييس. نعملوا بوز وراجعين تو سويت. عبير مرحبا. التنقيحات الأخيرة للقانون الانتخابي ونحب نقراوها بالموقف الأخير اللي كتبه ممكن حسن زرقوني على الفيسبوك، واللي تحدث فيه على أنه الانتخابات ستتأخر لسنة 2020، وأنت طلبت بضرورة التحقيق في هذه التصريحات. طبعا قبل ما نجيو للنقطة هذه يمينة، لأنه من الفضائح القانونية الأخرى اللي هي وصمة عار وموجبة للطعن في الانتخابات الكل. أنت اليوم وقت اللي تعمل لي قانون وتنقح بنود وانا نجم نكون مشمول به كحزب سياسي، ما عنديش نواب في البرلمان، اليوم انا باش نشارك لاول مره ومن بعد ما تعمليش محكمه دستوريه ولا تعمل لي جهاز اللي انا نجم نمشي نطعن قدامه. اليوم ما عندناش محكمه دستوريه وما عندناش جهاز نطعن قدامه. فما الهيئه الوقتيه لمراقبه دستوريه القوانين التي تسمح بالطعن فقط للنواب، انه هما يلزمك 30 نايب باش يطعنوا. يعني انا اليوم عبير موسي نجم نكون مشموله باي تعسف مهدى به انه هيئه الانتخابات غدوه تعمل وما نجمش نمشي نطعن، نقعد تحت رحمه النواب اللي طعنوا. وربما هاني باش نشوف العريضه ينجموا يكونوا طعنوا في فصول دون اخرى، ينجموا يكونوا ما طعنوش فيه الفصل نتاع الخطاب السياسي، وبالتالي يبقى هذاك سيف مسلط على رقبه الناس انه هيئه الانتخابات تنجم تفاجئك وتقول لك رفضنا الملف نظرا لانه خطابك فيه وفيه وفيه. لهنا احنا الحزب الدستوري الحر باش نعملوا وقفه احتجاجيه نهار السبت في المسرح البلدي الصباح ان شاء الله نتاع 10 نتاع الصباح للتنديد بتعمد ونقولها النواب انهم ما يعملوش محكمه دستوريه. خليوا الوضعيه نتاعكم انتم كهو حتى عيش تونسي والا نبيل القروي ما ينجمش ما يهمنيش عندهمش نواب. احنا فما فرق بيننا وبينهم. احنا الاطراف اللي موجوده في مجلس النواب بالنسبه لنا فيها ناس خط احمر في تحالفاتنا، يعني اصلا ما نجمش نجي نتصل بيهم ونقول لهم اعملوا. عبير سمي ليه حركه النهضه تقول انت خويا ما نحكيش عليهم، هما عاملين القانون. حتى توا في اللي يطعنوا انت تحب تدخلني بالسيف في تحالف اني نمشي انا الاطراف اللي عندهم الحق اليوم يطعن ونمشي نقول لهم يعيشكم امان اجا نتعاملوا معايا خلي تطعنوا لي في بلاستي. علاش حقي نحطه عندك انت؟ وعلاش تجبرني كحزب سياسي ناخذ موقف سياسي اليوم وننضم لكتله والا ندخل في مشاورات مع ناس اللي هما يعتبروا خط احمر في الخط السياسي للحزب باش ندافع على حقوقي؟ هذه راه مش باش نسكتوا عليها احنا، لانه ما نعرفوش شنو اللي باش تأدي، وعندنا وقفه احتجاجيه في هذا الاطار. فضلا عن انه عدم وجود محكمه دستوريه، بربي النقطه هذه اليوم عدم وجود محكمه دستوريه في البلاد يفتح البلاد ومصيرها على المجهول. اليوم وعكة صحية لرئيس الجمهورية أقعدته المدة هذه وخليته البارح ما ينجمش يشرف على الاحتفال بالعيد 63 لانبعاث الجيش الوطني. إذا تتواصل الوعكة هذه لا قدر الله احنا نتمناو الشفاء، اما نحطوا كل شيء لا قدر الله يصير شغور وقتي او نهائي، ما عندكش شكون يمرر السلطه.
لانه الدستور اللي هما عملوه يقول انه المحكمه الدستوريه هي اللي تمرر. لهنا البلاد مفتوحه على كوارث قانونيه ودستوريه، ومجلس النواب يتعمد ذلك ويحب يوصلنا الانتخابات في هذا الوضع. ولهنا نربط مع اللي قاله حسن الزرقوني، لانه اذا انتم تعتبروا كي عطلتوا انجاز المحكمه الدستوريه وعملتوا التنقيح القانون في الدقيقه 90 اللي باش يجي هو قد قدم على 22 جويلية او قبلها او بعدها، تحبوا تاجلوا الانتخابات لانكم ما كنتش جاهزين واحزابكم الكلها شقوق ومازلتوا ما عملتوش قياده ومازلتوا ما خرجتوش من مؤتمرات. هذايا واضح انه انسان يخرج مواطن تونسي اليوم يقول non on va pas voter le 6 octobre 2019, ça sera peut-être le 10 mai ou bien le 17 mai. هذه اليوم رئيس الهيئة بيدو ما عندوش الحق يقولها، رئيس الجمهورية بيدو ما عندوش الحق يقولها. ولكن انت تعرف اللي اجل الانتخابات اجل دستورية ما فيهاش عودة. كيف تخرج من عند مدير على انترنت مش بكلمة انا نكتبها على فيسبوك، مش اي واحد يكتبها، اللي يكتبها هو مدير شركة صبر الآراء اللي هي خرجت صبر الآراء الأخير اللي هو دخل الارتباك على الحكومة وحزب الحكومة وعلى الإخوان وخليهم يعملوا القانون في صالحك صبر الآراء الأخير. تأخير الانتخابات احنا ما نمشيوش بمصلحتي أنا، نمشيو بمصلحة البلاد. هو دي المشكلة في تونس، كي مصلحتي انا ما تتمسش. لا ما فهمتنيش، مش هذايا الاشكال. اما نحكي لك انت قلت لي هو عنده فكره او عنده معلومه او فما، انا نحكي لك على جانب قانوني. يا خويا الاجال الانتخابيه دستوريه، الاجال الدستوريه بدات البلاتوات الكل تحكي على التاجيل، الناس الكل تحكي على امكانيه ما مش حتى باش تتاجل، فما هيئه مستقله لاداره الانتخابات. احنا طلبنا، احنا حذرنا، اش قلنا احنا تو؟ قلنا حتى طيب. احنا نبهنا وقلنا راهو انه انتم تخموا في هالتعطيلات هذه الكل وهاللي مانوفر هذه الكل هدوتوز اللي تعملوا فيها، اذا كان الهدف منها تاجيل الانتخابات وانه رئيس الجمهوريه لا يمضي امر دعوه الناخبين، وفما توا مفاوضات مع الرئيس لانه في يده ختم القانون من عدمه وفي يده برشا اوراق اخرى وباش تتلاعبوا بالمصلحه العليا للبلاد، راهو احنا موجودين وراهو باش نقولوا كلمتنا وراهو باش نمارسوا كل السبل القانونيه المتاحه والميدانيه والنضاليه لمنع هذه الكارثه الدستوريه لا قدر الله. وقلنا اذا كان سي حسن اللي هو شخصيه معروفه ومدير شركه صبر آراء تعتمد حسب ما ريت انا توا الارقام نتاعها يقول لنا اون فا با فوتي لو 6 اكتوبر بعد ما خرج لنا صبر الآراء الكل، لهنا زاد من حقنا انه نطرحوا نقاط استفهام. منين جاب هالمعلومه؟ ما ينجمش يكون اعتباطيا، ما ينجمش يكون سي حسن ما يعرفش مخاطر هذه المعلومه. واذا كان كي بدينا نزرقوا وبدينا نزرفوا في المعلومه باش الشعب يتحضر نفسانيا والا بالون دي سي، انا نقول لهم راهو بالون دي سي فاشل. هل واقعي منطقي مقبول؟ هل ممكن قانونيا ودستوريا؟ انت تعرف اللي هذه اجل دستوريه معناها هذوما انت كي يعملوا لك قانون توا ينقحوه شنو ينجموا يعملوا فعليا باش ياخروا الانتخابات؟ فعليا اعطيني فعليا. ما نحبش ندخل في السيناريو اللي ربما يكونوا محضرين وما ندخلش فيه لاني مرأة قانون والكلمه محسوبه عليا وما نجمش نحكي حاجه الا ما تكون يعني. الا ما تكون مدروسه. لا فما برشا طرق، لا صعيب يعني. فما برشا طرق. خلينا نمشيو لبعض التصريحات اللي تحدثت على عبير موسي. نعطيك تصريح السيد محمد الغرياني مثلا، قال يزينا من محمد الغرياني، ما عادش نحكي على محمد الغرياني انا. شو امينه محمد الغرياني من الماضي مهما كان تصريحه، حتى كان يقول عبير موسي احسن وحده في تونس، لست معنيه بتصريحات محمد الغرياني وارفض الجواب على وتر المشاعر الوطنيه. نلعب عليه نحب انا، هو ما عنده حزب ومشى بحزبه ومشى لحزب الحكومه، يتفضل يورينا كيفاش حزب الحكومه وهو فيه امين عام سابق للتجمع يوافق على تنقيح قانون فيه امكانيه ولو 1% انه يقصي حزب الدستوري الحر اللي هو حزب الاباء والاجداد. سيحاسبه التاريخ هو والتجمعين اللي مشاو في الخط. لا اجيب على كلامه ولست معنيه بكلامه. اعطيني حد اخر. مش تجمعي في مستوى اعطيني حد اخر اعطيك موقفي. كان انا عاده في جوان 25 جوان 2019 مازلت باش نجي المنبر اعلامي نحكي على محمد الغرياني على الدنيا السلام. تجاوزته الاحداث، قال اللي قالوا مواقف نعرفوها. معناها تجاوزته ماضي عنا احنا، ماضي عنا احنا ماضي والتاريخ اللي هو فيصل بيناتنا. انا اليوم ما نجاوبش على مثل هذه التصريحات وما نجاوبش على من خان القضيه. فوالا خان القضيه في بالو بها. قلت له تحب تسمعها انت هذيك علاش توا؟ هاني قلت له سالتك هاني قلت هو وكل من صوت على تنقيح القانون هذا خان القضيه. خان القضية. كيفاش خانها؟ معناها كان عنده موقف كنت تعرفه فعليا، معناها تعرف مواقفه بصفة مباشرة. مانيش نحكي على شخصه، مش باش نحكي على شخصه، قلت لا يعني نحكي على مواقفه، نحكي على الحزب اللي صوت
وهو جزء منه، ما نحكيش على شخصه. الحزب اليوم نتاع الحكومه نتاع رئيس الحكومه، ما عاونوه رئيس هو في بالي به، حزب رئيس الحكومه لو لم يمنح اصواته لتنقيح القانون الانتخابي الاخوانجيه ما ينجموش يمروه. هو فقط دافع على خيارات الشعب، قال لك علينا احترام خيارات الشعب. الشعب هو المحدد لممثلي الشعب وليس مواقف تدفع الى اتجاه تنميه الحقد والضغينه. صبر الآراء اللي احنا قلنا لا نوليه اهميه ومانيش معناها حاطين بنين عليه يعني مجهوداتنا. الشعب هاو حطنا احنا في المراتب الاولى، وهاو هو ما راهوش حتى في المرتبه 200 لا هو لا حزبه. وهذاك علاش مشى دخل في حزب رئيس الحكومه، باش كي يتحط حزب رئيس الحكومه يلقى هو فيه بلاصه. وحتى حزب رئيس الحكومه بصبر الاراء اللي توا قاعدين وهما يخرجوا فيها وانا احنا ما نؤمنوش بها في مرتبه بعدنا. أي نوع من التجمعين محمد الغيرياني؟ لست هنا لأقيم محمد الغيرياني، أمان أمينة سيأتيت موقفي. لست هنا لا لأقيمه لا لأرد على كلامه ولا لأدخل في أي نزاع معه. ما فهمش كان هو ما تجمعية. أنت تجمعية من الناس اللي تدافع على التجمع أي تجمع مش واللي تحسب لك المواقف هذه على أساس يقول لك هي ما بدلتش الفيستا وقاعدة تدافع على التجمعيين. طبعا. أي نوع من التجمعين هو؟ أنا أدافع على التجمعيين الثابتين الذين اليوم متجندين بطاقاتهم بفلوسهم بصحتهم بمواردهم لإنجاز ليس تجمعيا الإنقاذ الوطني الذي يقوده الحزب الدستوري الحر. هو تجمعي مزيف. ونزيدك حاجة أخرى، هو تجمعي مزيف. أي تجمعي هاني نقولها لك خليها تزيد توصل، أي تجمعي سابق لأنه اليوم واضحة تفرزت الساحة السياسية وإلا دستوري في أي حزب آخر يعني سابق، اليوم يقوم بأي عمليات لتشتيت الأصوات ولعرقلة مسيرة الحزب الدستوري الحر الذي يتقدم بثبات نحو الانتصار يعتبر خان البلاد مش خان التجمع برك. القيادي في حركة النهضة عبد الحميد الجلاسي قال مستعدون للعمل مع أي جهة سياسية بشرط أن يكون الهدف هو خدمة مصلحة البلاد على عدة أصعدة، مستعدون للتفاعل والتعامل مع مختلف الأحزاب بما في ذلك الحزب الحر الدستوري صاحبتي عبير موسي. ونحن لسنا مستعدين لأنه نتعاملوا معهم ولا نتفاعلوا معهم ولا نتحالفوا معهم ولا نعتبروه. هذه قلناها كي يقوموا ويرقدوا ويحلموا 7 حلمات نعاودها لك راهي ما تصيرش. فبالتالي لا داعي للتصريحات هذه اللي تحب تظهرهم انهم هما متسامحين ويمدوا يديهم للحزب الدستوري الحر. ما نمدوش يدينا ليكم. باهي السيد مصطفى بن خليها معلقه يرجعها للحزب نتاعو. باهي السيد مصطفى بن جعفر قال عبير موسي كانت تفسد اجتماعات المعارضه وتستعمل العنف ضد المعارضين. عبير موسي كانت تنتقل باستعمال المال العام صاحبه سيده اخرى لافساد اجتماعات المعارضه داخل وخارج تونس. انا اشفق عليه مصطفى بن جعفر اذا جاء اليوم بعد ما الكارثه اللي تسبب فيها هو في البلاد، خاطر هو اول حزب خان الامانه ومشى حط يده مع الخوانجيه وفي المجلس التاسيسي. اذا كان قعد وجاء 2019 باش يحكي الحكايه هذه فهي خيبه المسعى. انا لهنا نرجع له ونقول له انت المعارضه اللي تحكي عليها انت شو مهززها للخارج باش تعمل اجتماعات باش تقدح في الدوله نتاعها وباش تضرب المصالح الحيويه للبلاد. عبير موسي شكون اللي تنجم تحترمه في الساحه السياسيه او تتعامل معاه؟ أنا نحترم المنظمات الوطنية مش ساحة سياسية لكن شأن عام. نحترم الشعب التونسي حزبيا الموجودين توا مع كامل يعني التجرد والموضوعية. لا ما عنديش ثقة فيما يقولون كل على بعض توا الموجودين واللي هما اساميهم موجوده. ما قلت معناها كان تربحوا في الانتخابات لازم يكون عندك موقف اخر. ما عنديش ثقة. هاو علاش؟ لأنه كي نشوفوا تاريخ يا إما توافقوا مع الخوانجية وحكموا معاهم ومن بعد وقت اللي خسروا ولا يقلبوا موقفهم، يا اما لليوم مازالوا يحكيوا معاهم، يا اما يقولوا كلام ومن بعد يمشوا في كلام اخر. الناس يبدلوا كلامهم حسب مصلحتهم. احنا اليوم مطالبين انه ندخلوا الانتخابات. الشعب التونسي يستنى في كتله نيابيه صادقه، كتله نيابيه وطنيه، كتله نيابيه ما تبدلش الفيستا كل جمعه وما فيهاش سياحه حزبيه. قادرين تكونوا عندكم كتله احنا نيابيه قادرين باش تكون عندنا كتله نيابيه قويه وكبيره وفي المرتبه الاولى ومنضبطه وصامده تنقذ البلاد. قديش كبرى هالكتله النيابيه هذه؟ ربي سهل. اي معناها ممكن تكون عندكم اغلبيه. ربي سهل. نجموا تتعاونوا مع اطراف اخرى لتكوين كتله والا لا؟ احنا غير وارد يعني. شو قلناه هذايا موضوع قلناه وخلينا نزيد نفسره في موزايك. احنا قبل الانتخابات غير وارد اي تحالف لانه ما عندناش ثقه في الوعود الانتخابيه. باش ندخلوا احنا وباش نحاولوا نخدموا باش نضمنوا المرتبه الاولى باش نجموا نشكلوا الحكومه. من بعد على حسب القوه نتاع الكتله هذيك اذا كان باش تستحق اصوات اخرى لتشكيل الحكومه سنعرض
تعارض شروط الحكومه. شروط الحكومه ما فيها حتى خوانجي، ما فيها حتى عصفور نادر نتاع خوانجيه، وما فيهاش محاصصه حزبيه. فيها الوزير المناسب والوزيره المناسبه في المكان المناسب لاعطاء الاولويه للملفات الاقتصاديه والاجتماعيه والتربويه والصحيه. اللي يمشي معنا في الخط ويصوت في الصندوق معنا ما راهش مرحبا. سينو باش تقعدوا وحدكم، سينو نقعدوا في المعارضه ونقود المعارضه ونمارس حق الفيتو. طيب جدا، شكرا لك سيدة عبير موسي رئيسة الحزب الدستوري الحر على حضورك على كل هذه التوضيحات. حيا لك والعفو من زملائي في الأخبار